اخوان، السلام عليكم في حلقة جديدة. اليوم وجدت لكم واحد الوصفة اللي هي صيفية، اللي غادي تخلي الطويرات ديالكم ان شاء الله ديما فرحانين وناشطين، كذلك كيحسوا بواحد الحيوية في فصل الصيف. حنا جميعا كنعرفوا ان فصل الصيف هو الفصل الصعب بالنسبة لطيور الزينة. ولما كنقولوا طيور الزينة كنقصدوا جميع الانواع، سواء البادجي او الزبرة او الكوكتيل او الكناري او اي انواع من الطيور. وغادي نعطيكم اشنو غادي نحتاجو في هذه الوصفه، بقاو معايا. اول حاجه الاخوان غادي نحتاجو السلاوي اللي كاع كنعرفوه، هو راه كيتعتبر من الانواع الخضروات اللازمه للطيور ديالنا على الاحتواء ديالو على عده منافع وفيتامينات. ثاني حاجه تفاح، فلفله او الفلفل، يعني جميع انواع الفلفل سواء الاحمر او الاخضر او الاصفر، ولكن ما تستعملوش الفلفل الحار، الفلفل يكون حلو. والخس اللي كيعشقوه جميع الطيور وجميع انواع طيور الزينه، هو الفوائد ديالو كثيره وعديده. الربيع يعني الربيع بشكل عام، قزبور الكرافس، الجزر اللي كيحتوي على فيتامين سي والعديد من الفيتامينات، حتى هو مفيد للطيور، حتى هو كتعتبر من اساسيات هذه الخلطه. كذلك الكروم او ليشو بالمغربيه، يعني الكروم كاع كنعرفوه. دونك اخواني بقاو معايا حتى نقطعوا ان شاء الله هاد الخضره كامله، ومن بعد غادي في الاخير غادي نقول لكم واحد السر اللي غيخلي هاد الوصفه تكون فعاله بنسبه كبيره للطيور. يعني واحد الخلطه ضروري من لازم خاصها تكون عندك باش تكمل هاد الوصفه هذه ان شاء الله. اذا خوتي، من بعد ما قطعنا وقردنا الخضره ديالنا فكنحصلوا على الطبق ديالنا بحال هكا. ولكن خوتي، اهم حاجه في هذه الوصفه كامله هي هاد الخلطه اللي غادي نوريكم دابا. يعني الا بغيتو تكملوا هاد الوجبه للطيور ديالكم فمن لازم عليكم، ماشي زعما ضروري، هي ماشي ضروريه، ولكن الا بغيتي الوصفه ديالك تكون كامله ومكموله بجميع العناصر والمعادن، البروتين الى اخره. وهاد الوصفه هي هذه الاخوان، اللي عباره على مجموعه من الحبوب بحال الشوفان، العدس، الحمص، كذلك الروز، يعني قاعد العناصر هذه مزيانه للطيور، فكنطحنوها ونخلطوها مع بعضياتها وكنحصلوا على خليط بحال هذا الشكل هذا. دونك نعاود الخوت، فيها العدس، الحمص، الروز، الشوفان، كذلك الزوان، يعني جميع الحبوب تقريبا اللي كتحتوي على البروتين والمعادن، فهي مزيان تخلطها في هذه الخلطه هذه. دابا الاخوان نخلطوا هاد الخلطه وهاد المكونات كامله، فكنزيدوا عليها هاد الخلطه اللي قلت لكم عباره على حبوب. يعني كل ما كانت كثيره كل ما مزيانه الطيور. دونك الاخوان غادي تحاولوا تخلطوا هاد المسائل كامله مع بعضياتها كما كتشوفوا. دونك الاخوان هكا كنحصلوا على الطبق ديالنا. بخصوص المساله ديال طريقه التقديم، فهي كنقدموه 2 مرات في الاسبوع، وكذلك في الصباح، يعني ماشي تخلي حتى العشيه وتقدمها للطيور ديالك، لا،
فمن لازم عليك تقدم لهم الصباح باش كيكونوا الطويرات باقيين يلا فايقين ناشطين ويقدروا ياكلوا هاد الخضر وهاد الخلطه هادي. دونك اخوان بهذا كنكون ساليت الحلقه ديال اليوم، ونضرب لكم موعد ان شاء الله في حلقه جديده. الى اللقاء.